إدارة بلا شخصية، خونة تسمسر في الملاعبية. clash الكورفا سود اليوم لإدارة الترجي. dégage يا إدارة الترجي فردا فردا. بالرسمي يزيكم، بينتوا انكم عباد فاشلين ما تفهموش في الكورة. جمهور الترجي طموحه ال Champions League. الكورة في تونس stage وسكرناه مع كل احتراماتنا للفرق الاخرى. برسمي الترجي في تونس niveau اخر. ال niveau متاع الترجي طموحه هو ال Champions League وانه يلعب في ال Coupe du monde. نكذبوش على بعضنا يا جمهور الترجي، ال niveau متاع الملاعبيه ماهوش متاع انهم باش يشاركوا في كاس العالم، باش يشرفوا الراية الوطنيه، باش يشرفوا الكره التونسية وبالتحديد فريق الترجي الرياضي التونسي اللي عنده تاريخ كبير. ملاعبيه ما همش متاع الترجي الرياضي التونسي من الاخر. بالحق يا ادارة الترجي، مع كل الحب، ما عنديش مشكلة معاكم، كي بينتوا انكم فاشلين اكاو يزيكم، خليوا عباد جديدة تحكم الترجي وتبدا نافحه.